السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مهندسين الأعزاء في مصر وفي الوطن العربي. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من كورس HMI دلتا للمبتدئين. في الفيديو بتاع النهاردة هنفتح برنامج الديا سكرين. احنا في الفيديوهات السابقة كنا فتحنا عملنا داونلود للبرنامج وبدأنا مشروع جديد وعملنا نيو بروجكت وشفنا شكل البرنامج. هنبدأ في الفيديو ده إن شاء الله أول حلقات التعرف على اليوزر انترفيس للبرنامج. وهنبدأ دلوقتي من على الشريط بتاع المنيو. هنبدأ مع أول منيو اللي هي قائمة الجنرال. طبعا هنشرح بعض الخصائص اللي فيها ومش هنشرح الكل، يعني هنبقي بعض حاجات دول هيبقى ليهم حلقات منفصلة إن شاء الله. فباختصار خلينا نبدأ في قائمة جنرال. قائمة جنرال دي بتحتوي على عدة قوائم زي قائمة الإيديت وقائمة الكليب بورد وهنا سكرين وسيتنج. القائمتين دول احنا هنخليهم دلوقتي لحلقات منفصلة بكل واحد فيهم، تمام، نظرا لأهميتهم يعني. وهنا في قائمة بتاعة الفونت، وهنا قائمة بتاعة بيكتشر لي اوت، وهنا الرينجمنت، وهنا الروتيشن، وهنا الستيت او اللانجوج. ماشي. ودي حاجة اسمها كومن اللي هو آخر أوامر أنت كنت مستخدمهم. فكده باختصار دي قائمة جنرال، وهي قائمة مفيدة جدا وعملية في شغل التنسيق والتظبيط بين الإليمنت المختلفة. فاحنا إن شاء الله في الفيديوهات الجاية هنتعرف على الإليمنت وأنواعها وإزاي أنسق فيهم. بس طبعا ما ينفعش أبدأ يعني أشوف الإليمنت وأشوف الدنيا ومش عارف أنسقهم إزاي. أنا عندي كذا إليمنت جوه البرنامج طبعا. فهنبدا دلوقتي. احنا طبعا قائمه اليمنت دي عاملين لها فيديوهات كتير منفصله ان شاء الله، بس هنبدا ان شاء الله باول ايه، باول فيديو، باول حاجه عشان بس نجرب. انا دلوقتي عملت اليمنت زي ده او زي لامب كده، تمام. وممكن انزل مثلا كمان بوش بوتون هنا، خليه زي ده. انا عندي الاتنين دول. باجي على قائمة جنرال تاني، انا عندي الاتنين دول. طب انا عايز انسقهم او اعمل تنسيقات بينهم. مبدئيا هخلينا نبدأ من الاول للاخر. خلينا هنا كوماند ديت زي ما احنا قلنا، كل العناصر اللي انت نزلتها بتكون موجودة هنا في قائمة كوماند، العناصر الاخيرة يعني، تمام. وبعدين هنا الستيت لانجوج دي بتقول لي لو انا حالة زيرو، لو حالة الوان. وليكن هنا هخلي دي لمبة مثلا، خليها لمبة. طبعا احنا شفنا في الفيديوهات السابقة، وطبعا هيجي لها ان شاء الله فيديو مخصص ليها ازاي نعمل الكلام ده وايه كل الخصائص بتاعتها دي في حالة الزيرو. وهنا في حالة الون لازم اعمل ستريتش اول علشان تاخد الشكل كامل، تمام. وبعدين هنا باجي على قائمة ستايل دي بخليها انفيزبل عشان اخفي الجراوند اللي ورا دي، الباك جراوند، تمام. وبعدين هنا باجي اديها وليكن تاج هسميه ام زيرو وليكن، تمام. وللي مش فاهم يعني ايه ام زيرو، ممكن يتفرج على البلاي ليست الخاصة بالبي ال سي، تمام. كده عملت ده اسمه ام زيرو. هنا برضو ممكن اديله شكل وليكن، او اديله كتابة وليكن مثلا ام زيرو اون اوف، وهنا ام زيرو اون، تمام. دي في حالة الام زيرو. هنا في حالة الام زيرو هاجي اديها برضو تاج، هقول له هنا اختار لي التاج اللي هو ام زيرو، انتر. كده اغير دي، ده هنا الرايت وهنا الريد. طبعا انا هتكلم الكلام ده بالتفصيل بس بشكل سريع. ماشي. في حالة الستايل ممكن اجي اديها هنا بقى شكل تاني. لو انا مثلا اديها، خلينا كده ممكن اديها بيكتشر مثلا، واقول له هنا عايز حالة الجنرال دي في حالة الاوف هتكون بالشكل ده، وفي حالة الاون تكون بالشكل ده. اوكي. هنقول له هنا ستريتش اول، ولما اكون ده بزيرو خليه برضه ستريتش اول، تمام. وهنا باجي اقول له ايه، انفيزبل. اوكي. كده بقى عندي دي ام زيرو ودي ام زيرو. هنيجي للقائمه اللي هي اول واحده خالص اللي هي الستيت واللانجوج. يعني ايه ستيت ولانجوج؟ انا بقول له هنا ده في حاله الزيرو بيكون شكلهم كده. طب انا انا عندي كذا اليمنت في الصوره وعايز اجربهم، مش لازم ادخل في الاوفلاين سيميوليشن. ممكن اجرب من هنا باختصار، اقول له على ده واحد، يقول لي لما تكون بواحد هيكون ده الشكل. انا عايز اختبر الشكل هيكون بايظ ولا مش بايظ ولا ايه مشكلته. يعني فرض ان انا كنت عامل ده كده، وباجي هنا اقول له بدل ما
كده خليه بدل ستريتش اول خليه اكشوال سايز زي ما هو كان جاي. اعرف ازاي ان هو يعني انا بالبرنامج كده قدامي انا اعرف ازاي ان هو في مشكله او مفهوش؟ تمام. ممكن الغي دي كده خلاص، ان ده ستريتش اول، اسف، ستريتش اول ده بواحد خليه كده. لغيت انا دي، المفروض لو انا عملت دي بيديني الاتنين ايتم بيكونوا زي بعض. اقول له اوكي. دلوقتي انا في حاله الزيرو انا شايف دلوقتي قدامي اللمبه شكلها تمام. طب انا لو عندي الايتم دي فيه مشكله هو ب1، هو اعمله ازاي؟ اعرف ازاي؟ باجي اضغط كده بيقول لي ده هيكون شكله لما يكون اون. طبعا الشكل ده ما يعجبنيش، بس انا اعرف ازاي ان هو فيه مشكله ولا ما فيهوش؟ باجي اضغط من هنا، وهنا برضه لو ضغطت على دي بيقول لي في حاله ان انت زيرو مكتوب عليها اوف، في حاله ان انت بواحد مكتوب عليها اون. اخترت كده بيجيب معايا. هنا اللانجوج دي احنا لسه ما ضفناش لانجوج تانية. اول ما نضيف ان شاء الله لانجوج، فده عندي مثلا لانجوج 1 ولانجوج 2، ممكن اغير الاسم واخلي مثلا لانجوج 1 دي انجليش والتانية عربي والتالتة مثلا تركي. لو انا بصنع مكن وبصدره لكذا دولة، فانا عايز اعمل لغة تركي، لغة صيني، لغة عربي، لغة، فبضيف لانجوج 1 لانجوج 2، وعايز اظهر اللانجوج هيبقى شكلها عامل ازاي، هتكون من هنا من القائمة دي. تمام كده باختصار دي شكل القائمه اللي هي الستيت دي. وهي بسيطه جدا بس مفيده ان انا ما اطلعش حاجه من عندي وتروح للعميل او كده وهي فيها مشكله انا ما جربتهاش. لازم اجرب كل حاجه. لو انا عندي كذا صفحه وضغطت كده هيظبط لي الدنيا. تمام. ارجع بقى تاني للقائمه اللي بعديها اللي عليها الدور. انا كده عملت القائمه بتاعت الستيت. طب انا عايز اجرب قائمه الروتيشن دي، ممكن اجي هنا على element واضيف مثلا عنصر جديد اللي هو التكست. هنسميه وليكن دلتا تكنولوجي مثلا، واقول له اوكي. طب انا ده عندي عنصر عايز اجرب اعمل له روتيشن او اعمل له كده. لو جيت من هنا بعمل له روتيشن 90 درجة، كده ارجعه تاني كده 90، كده 180، 270، 360 درجة. كده اقدر الف العنصر ده من هنا او اي عنصر. يعني انا قلت اجرب ده عشان يبقى واضح اكتر. لو ده جربته كده بالشكل ده ارجعه. تمام. كده اقدر اجرب العنصر هنا من هنا. ده مثلا فيرتيكال، بس انا ما عنديش شكل. يعني لو قلت مثلا اليمنت واجيب من قائمه هنا دي، اقول له هات لي شكل مثلا مستطيل زي ده، وبعدين اجي من هنا اقول له طب انا اعمل لي ده روتيشن. هنا برضو مش هيعمل فليب لان هو ما فيش شكل، يعني هما الاتنين زي بعض لو عمل كده او عمل كده يعني. ده بالنسبه للقائمه بتاعت هنا. وده كاونتر كلوك وايز لو انا عايز الف السكرين كلها تكون واقفه كده بالشكل ده. انا مثلا عندي هيكون ال HMI واقفه. تمام. يعني المكان بتاعها تتحط فيه بالطول مش بالعرض، فاقدر اجرب من هنا واقدر من هنا ارجعه تاني زي ما كان. كده دخلنا في القائمه رقم 2 اللي هي الروتيشن دي، وهي سهله جدا مش فيها حاجه، بس مهمه ان انا اتعرف على يعني لازم ابقى اكون عارف كل الامكانيات المتاحه قدامي في البرنامج. تمام. نيجي بعد كده للقائمه بقى ايه في الرينج، وخلينا في القائمه بتاعت فونت. قائمه فونت دي بتعمل ايه؟ انا لو عايز اغير الفونت هنا بدخل كده، وبعدين ادخل على تكست، وبعدين ادخل هنا اختار مثلا خط فونت جديد واختار سايز جديد، بس مش باين قدامي مش عارف. طب ال 24 دي كبيره صغيره؟ لازم ادخل اجرب. اوكي. لا صغيره شويه، عايز اكبر كمان شويه، فهدخل كده تاني وبعدين اختار لا خلينا 36. اوكي. لا كبيره قوي، عايز اصغر شويه. طب انا بختصر عليك وبقول لك في من هنا من القائمه دي تقدر تعمل كده، وتيجي من هنا على مثلا 32، صغرت معايا شويه. طب لو عايز اغير عشان الفرق يبان بقت كده. واقدر اغير الفونت نفسه من هنا. طبعا الجماعه اللي بيهتموا بالتنسيق وبيهتموا بالالوان، وما ينفعش ابقى معلش بعمل سكادا او بعمل HMI والشاشه بتاعتي تطلع بشكل عشوائي ومش منسقه ومش مرتبه. ده يعني بدي انطباع سيء عن المكنه وعن المهندس اللي عمل المكنه. يعني ما يصحش ان انت تبقى راجل مهندس مسؤول عن التصميم وعن الابداع ويطلع شكل الشاشه بالشكل ده. يعني انا حاطط كذا عنصر كده كل واحد لوحده.
طب ده بتاع ايه؟ ده فين ده؟ وفي صور لشاشات كتير عندي شفتها من زملاء مهندسين، بصراحة شكلها يزعل. بس لازم حاجة زي كده لازم تنسقها وتظبطها. تمام. نيجي بعد كده اللي عليه الدور. انا عملت مثلا ده الفونت كده، اقدر اختاره من هنا. عايز اخليه بولد، اخليه ايتاليك اللي هو مايل، اخليه تحته خط من هنا برضو. تمام. طب انا عايز الخط بتاعي يعني مثلا خلينا هنا يكون اوضح شويه. انا هنا كاتب الكلمه دي في نص الصوره. طب انا لو عايزها في الجنب الشمال، طب لو عايزها في الجنب اليمين، طب لو عايزها فوق، طب لو عايزها تحت. تمام. طب لو عايز انسقها بقى ان هي تكون في السنتر بالظبط. طب لو عايز اجيبها هنا برضو في السنتر من ده كده فيرتيكال. طب لو عايزها هوريزونتال، باجي من هنا هوريزونتال سنترينج. تمام. كده اقدر انسق شكل الكتابة من بره خالص بدون اي آه، بدون ما ادخل جوه. يعني لو عشان انسق المفروض باجي ادخل على تكست، وبعدين اختار انا عايز الام 0 دي مثلا تكون ام 0 دي الفونت بتاعها يكون 22 لوحدها. تمام. طب لو انا جربت عملتها بام واحد، شوف شكلها اتغير لوحده، لان لازم ادخل اغير الام 0 الام 0 في وضع الاون والام 0 في وضع الاوف، كل واحده لوحدها. لكن انا من هنا من بره اقدر اغير واديها فونت ثابت للكل، بياخد نفس الفونت. لو ناخد بالنا ثواني، زيرو كده، وبعدين اقول له هنا خلينا مثلا نغير لي الفونت ده، خليه بالشكل ده. وانا بحب الفونت اللي هو اسمه، بس مش هيجي كده بالسيرش، لازم اكتب الاسم. خلاص خلينا في الفونت ده كويس. وبعدين اخلي مثلا ده 28. طب انا لو خليته بواحد، اه تكست ده 28. طب الزيرو برضو ب28، الواحد ب28، والاتنين خدوا نفس الستايل. تمام. تمام. بعدين نيجي على بعد ما اختار هنا في القائمة دي عايز اغير اللون بتاع الكتابة، ممكن اختاره كده يبقى احمر. واول ما اغير من هنا خلي دي بزيرو، هو خلاص اوتوماتيك الاتنين بقى لونهم احمر. فهمتني؟ فدي برضو انا عايز اغيرها بشكل الاحمر كده بسهولة جدا بدون ما ادخل. المفروض عشان اغير اللون ده باجي ادخل هنا، وبعدين او خلينا ابدا يكون اصعب شويه. ده كده عايز اغير اللون لما انا اكون في حاله الزيرو. طب انا اغير كده، بعدين ارجع اختار ده مثلا اخضر، وبعدين اقول له اوكي. لو اخترت بواحد اللون مختلف لازم ادخل اغير، او باجي من هنا وبقول له، لو انا وقفت على دي وبعدين بقول له بروسيس تكست بروبرتيز فور اول ستيتس، لو ضغطت كده بيخلي لي الاثنين بقوا زي بعض بالظبط، نفس السيتنج اللي موجوده هنا بتتنقل على الناحيه التانيه. تمام. طب انا عملت كل الكلام ده بخطوه واحده وبضغطه زرار واحده من هنا. ماشي. طب انا لو عندي تاني في حاجه اسمها امبورت فايل تمبلت. لو انا عندي ممكن اضيف تمبلت جديده واديها يعني مثلا اخلي ده كده واخلي ده الخط بتاعها مثلا وليكن 36 عشان يبقى كبير وواضح. لو انا جيت قلت له تمام، عملت كده اداله الايه الخصائص كلها. شوف لا، خد دي خصائص لوحدها. لو انا عايز اغير الخصائص بتاعت كل واحده لوحدها بغيرها بالطريقه دي. تمام. ده كده باختصار الامر بتاع الفونت، ازاي اغير الفونت نفسه سواء شكله او مكانه او لونه او حجمه، او حجمه من هنا، او نوع الفونت نفسه بغيره من هنا بسهولة جدا بضغط زرار واحد. تمام. دي كده القائمة بتاعت فونت. ندخل بعد كده على القائمة بتاعت ارينجمنت. القائمة بتاعت ارينجمنت ديت وظيفتها لو انا عندي كذا شكل وعايز انسق بينهم اعمل ايه. يعني انا عندي مثلا الشكل ده، وممكن نضيف كمان شكل من هنا، نقول له وليكن هات لي الشكل ده. فده شكل وده شكل وده شكل. طب انا عايز احط الثلاثه دول مع بعض على نفس الخط، باجي هنا على قائمه جنرال اختار الثلاثه دول مع بعض كده. اسف، خلينا مثلا ايه الاثنين دول تحت كده شويه، او ماشي الاثنين دول تحت شويه. طب انا عايز اخليهم كلهم على نفس الخط، باجي اضغط هنا بينزلهم لي كلهم بيخليهم على نفس السنتر. ماشي. الامر ده بتاع ايه؟ لو انا عايز مثلا اخلي ده وده الاتنين قد بعض في الحجم، ميك سيم سايز، اضغط كده
بيكونوا الاتنين قد بعض في الحجم. طب لو الشكل ده مش عاجبني، انا عايز الطول بس، يكونوا الاتنين قد بعض في الطول. ماشي. طب لو انا عايز الاتنين يكونوا قد بعض في العرض، عرض بس، يعني ده عرض بس وده طول بس وده الاتنين سيم سايز. تمام. يعني انا دلوقتي كنت هنا، خلينا ده بوضع الزيرو، وبعدين اقول له هنا تكست، اسف، فيتشر، وبعدين اقول له ستريتش اول واخلي له دي بروسيس دي. تمام. انا في وضع الواحد، ثواني، ميك ات شارب، بعدين ستريتش اول. تمام. تمام. طب انا شايف ان الزرار ده اكبر من اللمبه دي، والاتنين مش قد بعض بسهوله. عايز اعملها ازاي؟ باجي اعمل كده، بقول له ان الاتنين اعملهم لي ميك سيم سايز. تمام. طب انا عندي شكل مثلا، انا عايز اضيف عندي كذا صفحه واحط، طبعا احنا هنتكلم عن الخطوه دي بعدين. في عندي زرار اسمه جو تو سكرين، انا عندي كذا صفحه وعايز اضيف صفحه، اقول له هنا بيج 1، بيج 1، ماشي، وعايز اضيف صفحه كمان هسميها بيج 2. نشوف احنا شكل الشاشه بيكون كده، القوائم موجوده تحت، تكست بيج 3 بدون ضغط انتر. ماشي. وبعدين هنا هقول له بيج 4. شوف خد مني وقت قد ايه عشان اعمل 4 خانات وطلعوا مش قد بعض. ان شاء الله في الخطوات في الفيديوهات الجايه هنعرف ازاي ننسقهم اسرع من كده. تمام. تمام. انا دلوقتي عندي ده اللي انا عايز اخليهم هم قد بعض، يعني اخليهم واخلي مثلا وليكن ده كان واحد كده، وده واحد كده، وده واحد كده، وده واحد كده، وده هنا، وده هنا. طب انا عايز بقى اعدل اللعبكه اللي معموله دي، ما ينفعش اقعد اعدلها بايدي. لو عدلتها بايدي كده عمرها ما هتظبط. طبعا يعني كلنا مهندسين وفاهمين ما تجيش، ما تظبطش. فالحل ايه؟ باجي اعلم عليهم كلهم، وبعدين باجي هنا على قائمه جنرال، وباجي هنا اقول له ميك سيم سايز، اوتوماتيك خلالي كلهم قد بعض بالظبط، نفس الايه، نفس الحجم. وبعدين اجي عايز اقول له بقى ايه، خليهم لي كلهم على نفس، يعني انا كده عملتهم سيم سايز، وبعدين اقول له خليهم كلهم بينهم نفس المسافه. هنا ميك سيم هوريزونتال ايكوال سبيس كده، خلالي كلهم المسافه اللي هنا دي بقت واحده. ودي لو هم بالشكل الرأسي ده كده في الوضع الافقي، بضغط على ده، وهنا بضغط على ده بيديني الشكل الرأسي. تمام. تمام. عايز بعد كده بقى ايه، اقول له هوريزونتال، يعني عايز اخليهم كلهم على نفس كده، كنترول زد، لا فيرتيكال، عايز اقول له ان هم خليهم لي كلهم نفس المحاذاه. لو خلينا كده عشان نبان، هنا يبان كده اكتر. عايز اخليهم كلهم نفس المحاذاه، باجي اعلم كده وبقول له هنا ميك فيرتيكال سنترنج، اوتوماتيك كلهم بقوا نفس المحاذاه. ممكن اضغط على السهم اللي تحت يحركهم لي كلهم نفس المكان بالظبط. تمام. تمام. بعدين ده لو انا عايز اعمل كده. طب لو عايز مثلا اخلي انزل ده لوحده، اخليه جنبهم كلهم، باجي اعلم من هنا، باجي اعلم من هنا، وبعدين اقول له بقى ايه، لو انا عايزهم كلهم بوتوم، الاين بوتوم. لو انا عايزهم كلهم توب، فهو اصلا بياخد، يعني عشان نعرف بس الموضوع بيمشي ازاي، هو الموضوع هو بيشوف اللي على اليمين دول ويمشيهم زي اللي على الشمال. يعني بفرض مثلا ان انا جبت له ده فوق كده شويه، وبعدين هقول له ايه، اعمل لي دول كلهم محاذاه لي، اعملوا كلهم الله ينتب، فهو بيخلي كله محاذاه لاول واحد على الشمال. تمام. طب لو انا نزلت ده تحت لوحده كده، وبعدين قلت مثلا تعالى كده، لو انا قلت له لا اعمل لي اللاين بوتوم، اوتوماتيك بيخلي كله محاذاه لاول واحد على الشمال. خلي بالنا من النقطه دي. ماشي. وبعدين كده يبقى احنا دخلنا في الامر بتاع ده الهوريزونتال كله. طب لو انا فيرتيكال عندي بقى ايه، عندي كذا كذا عنصر جنب بعض، عندي كذا عنصر عايز اخلي مثلا دول كلهم محاذاه لبعض فيرتيكال، فبقول له مثلا الاين ليفت،
فهو جابهم لي كلهم على ده. طب لو قلت له زد، طب هنا لان رايت، بس ده عشان خاطر العنصر ده كبير فما جابهوش، يعني ما عرفش يدخل ده كله جوه. تاني ممكن نجرب نقول له كده، فهو خلاهم كلهم بمحاذاة على اليمين، سواء عايز تعمل محاذاة على اليمين او محاذاة على الشمال بتكون بالطريقة دي. تمام. طب انا لو ده شكله خلاص اتلخبط وعايز اعدله تاني زي ما اتفقنا، بنيجي نعمل كده وبعدين بنيجي هنا نقول له هوريزونتال ايكوال سبيس. اول ما بتضغط كده اوتوماتيك بيروح موزع بيوزع المسافات بالتساوي. تمام كده يبقى احنا شرحنا ازاي تعمل الاينمنت ليفت ورايت، يمين وشمال وفوق وتحت، وازاي تعمل الحجم تخليه هما الاثنين نفس العرض ونفس الارتفاع، وهنا يبقى نفس الحجم عرض وارتفاع. وبعدين هنا ازاي تعمل ايكوال سبيس فيرتيكال، يعني انا لو انا عايز اخلي الثلاث عناصر دول مثلا بينهم وبين بعض مسافات متساويه فيرتيكال، فباجي هنا بقول له كده، هو اوتوماتيك من هنا لهنا زي من هنا لهنا خلاص نظبطها كده. وبعدين بياخد من اول المربع ده المستطيل قصدي، الحجم البوردر اللي بره الخارجي، فهو معمول مخفي فعشان كده هو مش باين. تمام. وبعدين هنا تعمل الاينمنت، لو انت عايز تعمل بالسنتر، عايز اخلي السنتر ده، اسف لازم اعلم عليهم كلهم، عايز اخلي السنتر ده زي بعض بالظبط فيرتيكال، فبقول له اعمل لهم لي فيرتيكال فبيخلي لي على كلهم على نفس السنتر. تمام. هنا بنيجي اخر حاجه خالص، لو انا عايز عندي بقى برينج تو فرونت وباك وفورورد وباكورد. لو انا عندي مثلا ده، اسف لو انا جبت ده فوق كده، فشوف ده هيكون الكتابه تحت. طب انا عايز اخليها فوق شويه، بعمل ايه؟ باجي هنا وبقول له ايه، خليها لي فورورد. انا اسف انا مش معلم عليها اصلا، معلم على اللي تحت، فبخلي لي دي بقول له فورورد. فورورد كمان، اه اللي فوق انا اديتها فورورد مره. فلازم اللي فوق دي، يا اما لو انا عايز اطلعها فوق خالص بقى هقول له ايه فرونت. فرونت واطلعها لي فوق خالص، بس انا كمان كنت ضغطت مره على دي فعملت بالغلط يعني. تمام. تمام. طب لو انا جبت ده وحطيته هنا، اوتوماتيك هو نزل تحت خالص، لان انا مدي ده فرونت ومدي ده فورورد فهو نزل تحت خالص. طب لو انا عايز اجيب المستطيل ده يكون فوق خالص، بقول له اعمل لي فرونت، فهو اوتوماتيك كده نزل. طب انا لو عايز انزله تحت تكنولوجي دي، بقول له روح باكورد. تمام. فهو بقى في النص، المستطيل ده بقى في النص، يعني ممكن نظبط كده ونظبط شكل المستطيل ده مثلا. نقول له خلينا مثلا بالشكل ده، وخلينا هنا بالمحاذاة دي. تمام. وصلت الفكرة؟ فدلوقتي الشكل اللي هو الخماسي ده بقى تحت خالص. طب انا لو عايز اخليهم كلهم يبقوا سنتر مع بعض، باجي اضغط هنا زي ما قلنا، بس المره دي بقى هوريزونتال، فهو خلاهم كلهم بقوا شكل واحد. طب وليكن مثلا الشكل ده كويس بقى لوجو، وانا عايز احطه بقى اكرره في كل الصفحات، واقدر اكبر واصغر نفس الحجم بالظبط. فبعمل ايه؟ باجي اعمل حاجه اسمها جروب. جروب دي بتتعمل ازاي؟ باجي اضغط هنا كده، وبعدين من هنا بقول له اعمل لي جروب. اول ما اعمل جروب هي كلها بقت حاجه واحده، حاجه واحده تقدر تكبرها وتصغرها كلها بنفس، بس طبعا الكتابه بس واخده شكل، واخده فونت. تمام. تكبرها وتصغرها كلها بنفس الموضوع. تمام. تمام. طب انا لو عايز الغي الجروب، بعمل حاجه اسمها ان جروب، خلاص رجع لي كل ايتم لوحده. ماشي. ده كده القائمه بتاعت ارينجمنت كامله. هنا القائمه بتاعت بيكتشر لي اوت. طبعا احنا لسه ما عندناش صور وما دخلناش في موضوع الصور، فهنخليها ان شاء الله في فيديو تاني مستقل بنفسها. نيجي اخر حاجه بقى بعدين، انا عايز اعمل كوبي وكات وبيست. فانا عندي كوبي وكات اللي هم العاديين اللي احنا نعرفهم. لو انا عايز اعمل كوبي للجزء ده، وبقول له مثلا اعمل له لي كوبي او اعمله لي كات. ماشي. وبعدين هنا احطه مثلا بيست، فهو خلاص عمل. طب لو انا عايز اخد السكرين دي كامله، واعمل السكرين دي اعمل منها كوبي مثلا، بحيث ان انا عايز اعدل جزء هنا وخايف ان هو يبوظ، فباجي اعمل ايه؟ ما تعدلش فيه. يعني الصفحه دي انت مثلا عايز تغير تنسيق معين وخايف ان انت ما ترجع في كلامك تاني، ممكن تعمل حاجه ظريفه جدا، تيجي تقف عليها كده
وبعدين تقول له انا عايز اعمل كوبي سكرين. عملت كوبي سكرين، بعدين عايز اعمل بيست سكرين، اوتوماتيك نسخ لي السكرين بنفس الاسم، بس اداها اي دي مختلف. تمام. ده كده لو انا عايز اعمل كوبي السكرين. طب انا عايز اعمل كات السكرين برضو بنفس الكلام، بقول له كات سكرين يس. خلاص هو كده عمل كات السكرين. بعدين باجي اقول له اعمل بيست سكرين، نزل السكرين تاني بنفس كل شيء. تمام. كده يبقى ده الامر بتاع الكليب بورد لو انا عايز اعمل. وطبعا في حاجه اسمها دبليكيت. دبليكيت ديت وظيفتها ايه؟ انا دلوقتي عملت بيج واحد وبيج اتنين وبيج تلاته. طب بفرض ان انا مثلا عندي صفحه، وليكن دي هنسميها الانبوت مثلا. ده الانبوت اللي جاي لي على البي ال سي. الانبوت اللي جاي لي على البي ال سي دي هيكون كله لمبات بالشكل ده. انا عايز اعرض حاله بتاعه الحساس، اقول له مثلا اكس 0 اكس 1. هقول له هنا خلي لي دي، او من هنا كده بقول له خليها لي اكس 0، اعرض لي حاله الاكس 0. انا عايز اعرض كل الانبوت اللي عندي على الشاشه، فباجي اعمل كده. وبعدين بقول له ايه؟ بقول له اعمل لي حاجه اسمها دبليكيت. يعني ايه دبليكيت؟ بيقول لي عايز تعمل كولوم او رو، عايز تعمل صف ولا عمود. تمام. فانا عايز اعمل، وليكن ده كده هيبقى صفوف عمود واحد بس، فهنلغي ده خالص. خليني في الصفوف. عايز كام صف؟ عايز وليكن 7 صفوف. 7 صفوف، والمسافه بين كل صف وصف كام؟ وليكن هنخليها مثلا 10. تمام. تمام. بعدين هنقول له ايه؟ هنقول له اوكي. اوتوماتيك نقل لي ادي 1 2 3 4 5 6 7. عمل لي 7 لمبات وماشيهم بالترتيب، وبينهم وبين كل واحد واحد 10. طب انا عايز ارجع، هقول له لا صغر لي دي شويه عشان اخلي دي مثلا ايه التنسيق بتاعها اقل. انا عندي عدد انبوت كتير، وهقول له ايه؟ خليها لي دبليكيت تاني، وهقول له خليها لي 7 التنسيق بينها، وليكن بلاش 10 خلينا 5 بس. وهنقول له اوكي. اوتوماتيك نزل لي ال7 لمبات. وبعدين لو ناخد بالنا من حاجه، سمى ده اكس 1 وسمى ده اكس 2، مشيهم بالترتيب لحد اكس 6 اللي هو 7 لمبات بالترتيب. تمام. تمام. في طريقه تانية بقى. طب لو انا عايز اعمل بالاعمده، هقول له هنا مثلا هات لي واحده جديده، كنترول سي كنترول في، اللي هنا، وليكن دي هتكون معانا من اول مثلا اكس 10. اوكي. طب انا عايز امشيهم اعمده بقى، هقول له ايه؟ ممكن اجي اضغط كده، بدل ما اضغط من هنا ممكن اضغط هنا دبليكيت او كنترول دي. اول ما اضغط دبليكيت انا مش عايز بقى خلاص صفوف، انا عايز اعمده، عايز 7 اعمده. وهقول له مسافه بين العمود والعمود 5 برضه. تمام. اوكي. كده خلاص هو نزل لي. ممكن اعمل كنترول زد واكبر المسافه شويه. هقول له هنا دبليكيت، هقول له سيب لي المسافه بين واحده والواحده وليكن 15. تمام. تمام. كده هو عمل لي المسافه بين الواحده والواحده وليكن 15. وهنا دي كانت اكس 10، بعدين اوتوماتيك خلاها اكس 11 بالترتيب، اكس 12 نقل لي الاسم اللي عليه الدور، 13 14 بالترتيب. كده ده امر الدبليكيت. لو انا عاين عندي مثلا البي ال سي بتاعي فيه وليكن 20 انبوت، وعايز اعرض ال 20 انبوت في صفحه كامله. كذلك لو عايز اعمل صفحه للاوتبوت، هقول له هنا برضو اوكي. لا مش كوبي، واقول له هنا عملت كوبي الايتم. هقول له هنا كوبي سكرين، واضغط هنا على دي واقول له بيست سكرين. نقل لي الصفحه كامله بكل اللي فيها. كل اللي فيها انا هضغط هنا واقول له انا عايز صفحه للاوتبوت. ماشي. وهقول له احذف لي ده كله مش محتاجه، واعمل لي يا عم واحده بقى تكون اسمها واي 0 عشان اشوف الواي بيخرج ولا ما بيخرجش. تمام. تمام. وهقول له اعمل لي حاجه اسمها دبليكيت، وبعدين اعمل لي صف 7 خلينا 8 و8، وسيب لي بين ده 20، وفي الصف خلينا بس 10. اوكي. اوتوماتيك نزلهم لي بالترتيب. بس بيبدأ بقى ايه؟ بيقول لك بيبدأ كده، يعني ده واي 0 واي 1، يعني هما يمشيها كده
طب لو انا عملت كنترول زد وجيت هنا على دبليكيت واقول له لا امشي لي بقى ايه، انت كده تعملهم بس ما تمشيهمش هوريزونتال، ما تمشيهمش كده، امشيهم فيرتيكال. يعني ابدا عد 1 2 3 4 لحد 8 لحد 7 وبعدين ابدا عد من فوق. فباجي اقول له هنا فيرتيكال، اقول له اوكي. لو نشوف دي بقت واي 1، وبعدين هنا هتكون واي 10، وهنا واي 20. هيبدا يمشي بقى 21 22 23 لحد الاخر، وهنا واي 30. تقدر بقى تكبر في الحجم، تصغر في الحجم، تظبط المسافات. انت عندك عدد انبوت اقل، عندك عدد انبوت اكتر، عايز تعملهم على صفحتين زي ما انت عايز. بس موضوع الدبليكيت ده حاجه مهمه جدا جدا جوه البي ال سي. نيجي لاخر حاجه بقى موجوده، انا عندي وليكن الواي 0 ده، انا عايز اغير، انا عايز ابحث عليه. شوف هنا الواي 0 دي او اكس 0 مثلا، باجي على صفحه هنا بقول له فايند، عايز تبحث عليه، بقول له عايز ابحث على اكس 0. وبعدين بقول له هنا بتبقى مثلا تكست، بقول له لا اول ادرس، مش عايز تكست بس، انا عايز اول ادرس وانا عايز تقول لي كله. وبعدين بقول له فايند، بيقول لي ان هي موجوده هنا دي، وجاب لي عليه، عمل لي عليها علامه. في مشكله بقى في موضوع فايند ده لازم ناخد بالنا منها. لو انا عندي مثلا وليكن هنا ده كنترول سي، تعالى هنا في الصفحه الثانيه دي خالص كنترول في لوحده كده، انا كنت ببحث على اكس، انا وليكن هنبحث على اكس 1، هنسمي ده اكس 100. تمام، هيبقى اكس 1 0 0. فهو لما بيجي بيبحث على ايه، على اكس 1، واللي بعدها ده برضو بيبحث، يعني ما يفرقش معاه. طب انا مش عايز الاكس 100، انا عايز اكس 1 بس، مش عايز اكس 100. عشان اشرح لكم بس او افهمكم الفرق، انا عندي اكس 0 واحده هنا اهيت، وعندي اكس 100 واحده. ماشي، لو قلت له فايند وبعدين ابحث لي عن اكس 1، اوكي، جابهم لي هنا ايه، اكس 1 واكس 10 واكس 11 واكس 12 واكس 13، كل ما هو في واحد جابه لحد اكس 100 جابها. تمام، انا مش عايز كده، انا عايز اكس 1 بس. فباجي لو انا بقى بعمل فايند، بختار حاجه اسمها ماتش اول وورد اونلي. انا عايز اللي فيه الكتابه دي بس، يعني لو في هنا رقم على اليمين او على الشمال ما تجيبوش. بعدين بقول له فايند، ثواني، اه انا عايز بت، اقول له فايند والادرس، هو ده اللي انا عايز ايوه كده. تمام، تمام، لازم اجيب له نفس الكتابه بالظبط. بعدين بقول له فايند، بيبحث لي عليها، جابها لي في صفحه هنا اهيت واسمها هنا. وضحت كده الفكره؟ لو انا ببحث عن حاجه محدده جدا، يعني انا مثلا عايز اكتب دي 2، فلو انا بحثت له عن دي 2 هيجيب لي الدي 2 والدي 20 والدي 21 و22، وهيجيب لي الدي 200 والدي 201، كل ما هو جنبه 2 دي 2 هيجيبها. فانا بقول له لا ابحث لي عن دي 2 بس، ما تبحثش عن حاجه تانية. تمام، تمام. وبنفس الطريقه برضو لو عايز اعمل ريبليس، انا عايز اعمل ريبليس مثلا للاكس 1، الاكس 1، لا ثواني، هو هنا عمل الوورد، هنا جاب لي وورد. بقول له هنا لا بت، هيكون اكس 1، انتر. ابحث لي عن اكس 1 واعمل لي فيها ايه، بدلها لي باكس 101 بس. اقول له ماتش اول وورد، يعني عشان ما يغيرش. لو انا كتبت، لو انا لغيت دي، هيبحث لي عن اكس 1 واكس، يعني اكس 10 واكس 11 و12 و13 و14 لحد 19، هيغيرهم باكس 101. طبعا انا طبعا مش عايز الكلام ده، فاهم حاجه اختار هنا ماتش اول وورد اونلي، واقول له ريبليس اول. هيبحث لي بيقول لي ان انت الموضوع ده مش هينفع، اقول له يس، مش هينفع ترجع فيه، اقول له تمام. هو لقى كده واحده بس غيرها اللي هي دي، لو جينا بصينا عليها هنلاقيها اكس 101. تمام. عشان بس ما اطولش عليكم في الفيديو، فدي باختصار شرح يعني على قد ما اقدر اختصرت في الموضوع، بس هو مهم جدا في التنسيقات والترتيبات. قائمة جنرال
كل اللي فيها بقى، سواء الترتيب او الرينجمنت او الروتيشن او او الايديت او الكليب بورد او ايا كان. دول حاجات مهمة جدا اساسية معاك، لازم تكون معاك، وان شاء الله هنستفيد بيها في الدروس الجاية. لحد هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، واتمنى الفيديو يكون سهل وبسيط وعجبكم، واشوفكم في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.